مرحبا بكم les Arvea. في إطار سعينا المتواصل لتحسين جودة خدماتنا لكل شركائنا، فإنه أرفيا تستمع لكل اقتراحاتكم وتاخذ كل ملاحظاتكم بعين الاعتبار. المرة هذه خدمة جديدة انتظرتوها برشا، تخلي عائلتنا تكون أكبر وأقوى، اللي هي ال lien de parrainage، رابط الرعاية. في الفيديو هذا باش نوريكم كيفية التسجيل. كما تشوفوا في ال dashboard، ولا عنا bouton اسمه mon lien de parrainage تحت الكود متاعنا. كيف ننزلوا عليه نشوفوا اللي فما code de parrainage و lien de parrainage. نفهموا من هنا اللي اضفنا deux méthodes باش نعملوا l'inscription متاعنا في ارفيا. Donc نبداو بالطريقة الأولى عن طريق ال code de parrainage. كما تشوفوا زادا نزاد لنا un nouveau bouton اسمه créer mon compte في الواجهة الرئيسية. ننزلوا على créer mon compte، تتحل لنا l'interface هذه. لهنا نحطوا الكود اللي بعثه لنا ال parrain اللي باش نسجلوا معاه. نكملوا نعملوا les informations الكل، بما انهم الكل obligatoires. نعملوا الاسم واللقب وال nationalité، ال pays d'exercice، الايميل ورقم بطاقة التعريف الوطنية. نفكروكم اللي الايميل لازم يكون مش موجود من قبل في ال système، يعني ما صارت بيه حتى inscription قبل، ولازم تكون متفكر ال mot de passe متاعو خاطر باش تكمل بيه بقية المراحل. كيف كيف بالنسبة لبطاقة التعريف، لازم تكون مش مسجل بيها من قبل في أرفيا، sinon ما تنجمش تعمل بيها التسجيل. ننزلوا على je ne suis pas un robot وبعد s'inscrire، وهكا باش يوصلنا بالوقت mail على la boîte mail متاعنا باش نكملوا نعملوا بقية المعلومات اللازمة. قبل ما نتعداو لل mail، نكملوا نفهموا مع بعضنا الطريقة الثانية لل inscription اللي عن طريق ال lien de parrainage. Donc نحلو المتصفح متاعنا ونحطو ال lien اللي بعثهولنا ال parrain كيف ما هكا، وننزلو كيف العادة على je ne suis pas un robot. كيف ما تشوفوا، l'interface متشابهة برشا لل interface اللي شفناها في الطريقة الأولى. الفرق الوحيد هنا اللي ال code de parrainage ما نجموش نبدلوه. Donc نكملو نعملو les informations الكل كيما العادة: الاسم واللقب، la nationalité، pays d'exercice، الايميل ورقم بطاقة التعريف، وننزلو كيف العادة على je ne suis pas un robot ومن بعد s'inscrire. L'inscription ما وفاتش لهنا، سواء استعملنا الطريقة الأولى أو الثانية، باش يوصلنا mail على la boîte de réception متاعنا اللي عن طريقه باش نكملوا بقية المراحل. كما تشوفوا، وصل لنا ال mail اللي نلقاو فيه كود متاع ال parrain، الاسم واللقب، الايميل متاعنا، nationalité، pays d'exercice ورقم بطاقة التعريف. اذا المعلومات اللي حطيتهم الكل صحاح. ننزلوا على confirmer mon inscription. اما كان لاحظت اللي انت دخلت information بالغلط، تنجم تصلحها عن طريق ال bouton modifier mes informations وتعمل التغييرات اللازمه، ونعاودو ننزلو على je ne suis pas un robot وننزلو على valider باش يعاود يجينا mail اخر جديد اللي من خلاله باش تكمل التسجيل، خاطر ال mail القديم ما عادش تنجم تستعمله. في المرحلة الأخيرة ننزلو على confirmer mon inscription، تطلع لنا أول حاجة اللي ال mail متاعنا ولا vérifié في ال système وما نجمو نعملو بيه حتى inscription واحدة أخرى. نكملو نعملو بقية les informations: الجنس، تاريخ الولادة، ونعملو mot de passe يكون متكون من 8 caractères على الأقل، متكون من حروف وأرقام. من بعد نكونفيرميو ال mot de passe متاعنا، وإذا كان تحبوا نجمو نزيدو نحطو تصويرة بطاقة التعريف وننزلو على valider، وهكا يكون التسجيل متاعنا صار بنجاح. باش يجينا mail de bienvenue اللي يثبت التسجيل متاعك، يمكنك من التواصل معنا من خلال espace conseiller، help desk، يوتيوب، فيسبوك، انستغرام et sur le site web. في نفس الوقت باش يجي mail لل parrain متاعك يقول فيه اللي انت وليت تنتمي لفريقه. هكا تسهل عليكم اغفيا الخدمة باش عايلة اغفيا تزيد تكبر اكثر واكثر. اغفيا صحة لينا.